السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الإخوان والأخوات، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. شكرا للتفاعل ديالكم معايا دائما ولكم بالمثل إن شاء الله. واحد الرسالة جاتنا في جوجل كروم واجهة ديال القناة ديالنا، أكيد بزاف الناس شافوها وكنت بغيت ندير عليها فيديو ما درتهاش. وهاد الرسالة بقات ليها يومين، يعني اليوم وغدا إن شاء الله. هاد الرسالة خص الإنسان يدخل يقراها ويفعلها لزيادة المشاهدات عندكم في القناة ديالكم. بالمناسبة بزاف الناس كيسولوني علاش الشاشة ديالتك سوداء وليست بيضاء. تندخلوا من هنا 3 النقاط، تمشيو الإعدادات، تمشيو لهنا المظهر، كنديرو هنا فاتح ولا داكن. هانتوما كتشوفوا الاسود ولا الشاشة سوداء، وهنا فاتح. هذا مكان انا اغلبية كندير داكن غير باش نوريكم. الابيض درت فاتح. هذا مكان كنخرجوا كنرجعوا لهاد الرسالة اللي بغيت نقول لكم. ها هي هنا قال لك الاخبار، نقدم لك القسم مقترح لك الجديد، يقترح القسم الجديد مقترح لك فيه علامات تبويب الصفحة الرئيسية على قناتك، تشكيلة من الفيديوهات مخصصة للجمهور حسب سجل مشاهدتهم، يرجى مراجعة الإعدادات قبل أن يصبح هذا القسم ظاهرا للمشاهدين في 20 تشرين الثاني. يعني هذا القسم إذا فعلتيه 20 تشرين الثاني، يعني في هذا الشهر، غادي تولي تشوفوا في اليوتيوب في القناة ديالك مقترحة لك فقط. غادي ندخلوا مزيد من المعلومات اللي نديروها. هيا هنا كيعطيوك الا بغيتي تعرف المعلومات على هاد مقترح لك، انشاء مقطع دعائي للقناة وعرضه على المشاهدين الذين لم يشتركوا فيها. كيشوفوا لك مقطع دعائي كديروا. الاقسام المميزة، القسم المقترح لك ملي كديروه هكا يقراو مزيان هاد الشيء. عودوا دائما تدخلوا تقراو هاد المسائل باش تفهموا بعض الاشياء. كذلك هنا، كذلك هنا، هانتوما كتشوفوا. ما عليناش، حنا غنرجعو خطوة لورا باش نوريكم شنو هو هاد البلاصة اللي قالوا لينا. هادي ديال بحال العصا فيها نجوم، غادي ندخلوا ليها. هنا فين كيكون الفيديوهات المقترحة، انا déjà كنت كنصيبهم في القناة ديالي، ها هما كتشوفوهم. دايرة من بعض من مقطع دعائي للقناة يشاهدون الزوار الذين لم يشتركوا فيها، كنت انا هذا درته. وهذا فيديو مميز للمشتركين في القناة هنا، وبعض الفيديوهات انا كلاسيتهم هنا حطيتهم، منهم فيديوهات القصيرة شورت، منهم فيديوهات طويلة، منهم سميتو لايفات، هما كاملين كاينين هنا. وها هي هذه اللي بغيت نهضر لكم عليها، هي هذه هنا فيديوهات مقترحة لمشاهديك، هي كاتبينها لك هنا مقترحة لك. ستقترح اليوتيوب في هذا القسم محتوى جديدا استنادا إلى اهتمامات المشاهدين في أعلى صفحة القناة. سيظهر هذا القسم للمشاهدين فقط عند توفر ما يكفي المحتوى. إعدادات إضافية، ها انتم كتشوفوها هنا فعلا ليا بالأزرق، هيا شفتوها. وإلا ما نفعلاش لكم بالأزرق كما هنا فعلوها، فهمتوا؟ هيا نفعلنا. غادي نديرو دابا حنايا غادي ندخلو الإعدادات إضافية، نشوفو شنو قايلين لنا فيها. هيا هنا هنا تيقول لك. الفيديوهات التي يجب إدراجها في القسم مقترح لك. سيظهر القسم مقترح لك للمشاهدين فقط عند توفر ما يكفي من المحتوى. هنا يبين لك النوع ديال المحتوى: فيديوهات طويلة، شورت، محتوى البث المباشر، محتويات البث المباشر. هما مفعلين كاملين. هنا كيقول لك مدى الحداثة، كل المحتوى اختياري الموصى به، يعني اختاروا اللي بغيتو في هذا المحتوى فعلوا عليه بالازرق. قال لك المحتوى موصى به. تضيف منصة اليوتيوب دائما محتوى جديدا إلى القسم مقترح لك. المحتوى الحديث فقط، قال لك المحتوى الذي تنشره في آخر 12 شهر، يعني في عام. هنا شنو كاين؟ شنو مطلوب منا؟ مطلوب منا كاينين اللي كي يخدموا على الفيديوهات الطويلة وليست القصيرة شورت، كيختاروا غير الفيديوهات الطويلة، كيختاروها كيفعلوها، وكاين اللي كيخدمها على les shorts، كيفعلوا غير على les shorts. كاين اللي كيدير فيديوهات طويلة والحفلات كما انا كنخدم بزاف على الفيديوهات وعلى اللايفات، وكاين اللي كيخدم على les shorts، يعني هيحيد الفيديو ويخدم على les shorts ويحيد تا اللايفات اذا ما كانش كيخدم عليهم، ولا فيديوهات طويلة اذا كانت قناته كيخدم معاه على les shorts فقط، الفيديوهات القصيره. وإلا كنتو كتخدموا عليهم كاملين خليهم بالازرق كاملين. نتوما اختاروا ما بين هادو على حسب القناة ديالكم انتم فقط. هيا هنا ملي كتكونوا كملتوا هداك الشيء كديروا هنا تم، شفتوها؟ ملي كتختاروا داكشي اللي بغيتو كديروا تم. الا بغيتو غير المحتوى الحديث فقط كتفعلوا هذه اللي تحت، كيكون لكم هنا غير المحتوى الجديد فقط. هذا ما كان، هذا هو الشرح البسيط. واستغلوا هاد الاقتراح اللي رسلت لنا اليوتيوب، اقتراح زوين في هذا الشهر، يعني غدا، انا اليوم درت 19، يعني غدا. هذه الميزة استغلوها وديروها وفعلوها لزيادة الربح في القناة ديالكم. هذا ما كان، وشكرا لكم بزاف على التواصل الدائم معي في القناة. الناس القدام والناس الجداد مرحبا بهم، شكرا لكم. نتمنى تكونوا كتفهموني مزيان ملي كنشرح لكم، واي تعقيب ولا شي حاجة بغيتو تفهموها ما عرفتوهاش قولوها ليا في les commentaires ديالكم، التعاليق ديالكم. ان شاء الله نلبي لكم الرغبة ديالكم. مع السلامه. هنا غادي نديرو تم، صافي. هاد الفيديوهات مقترحه لك ستظهر لك في القناة ديالك في اليوتيوب.